السلام عليكم ورحمة الله في فيديو جديد على قناة حلويات سهلة وسريعة. اليوم ان شاء الله راح نحضروا وصفة بزاف بنينة اللي هي كيك رولي او سويس رول. راح نحضروه بحبات يكونوا شوية صغار، يعني نديروه كبير ونعاودو نقسموه. راح يجيكم بزاف بنين. نتمنى تجربوه بهذه الطريقة ورايح بزاف يعجبكم. هذا الرولي هذا راح نحضروه في الخلاط. هنا كما راكم تشوفوا نفتح معاكم قبل ما نبدا الوصفه هكذا باه تشوفوا يعني كيفاه جانا. ان شاء الله تجربوه ومتاكده راح يعجبكم. ونمر مباشره لطريقه التحضير. هنايا نحتاج للخلاط. عندي هنا 4 بيض. نفرغهم هذاك البيض في الخلاط. البيض يكون بدرجه حراره الغرفه. ضفت عليهم هنا رشه ملح ورايحه نبدا هنا نضيف السكر هنا عندي 6 مغارف. المغارف هادو يكونوا معمرين مليح كما راكم تشوفوا هنا معنا في الصوره. انا هنا درت 6 مغارف معمرين. نفرغ هذاك السكر فوق البيض. هنايا الاحسن تستعملوا الخلاط ما تستعملوش الباتور. ونروح نشعل عليهم ونخلطهم مليح. نبقى نخلط في هذه المكونات البيض والسكر حتى يتبدل لونهم ويولي لون ابيض ورايح يضاعف الحجم نتاعهم شويه. هنايا خلطتهم حوالي 7 دقائق. هذا هو شكل الخليط هنا بعد ما خلطته. نحي هذاك الخلاط تاعي ونكمل باقي المكونات. هذا هو القوام اللي تحصلت عليه. شوفوا هنا معنا كيف يولي يثقال معنا شويه ويتبدل اللون نتاعو بهذا الشكل. هنا راح نضيف باقي المكونات. عندي هنا 6 مغارف معمرين نتاع زيت. نفرغ هذاك الزيت فوق هذاك الخليط ونكمل باقي المكونات. ان شاء الله تجربوا هذا الوصفه روعه، يعني مكونات سهله جدا. هنا ضفت عليهم الفارينه. ضفت 6 مغارف معمرين. هنا الفارينه كنت غربلتها من قبل. ونضيف حوالي مغرفه صغيره خميره كيميائيه ولا نص كيس. نعاود نديرهم في الخلاط نخلطهم هنا مليح حتى هذيك الفارينه ما تبقاش متكتله معانا، تذوب كامل مع هذاك الخليط. وهنا سر صغير نضيفوا عليه مغرفه كبيره نتاع خل. راح يمد لها وحده الخفه تجي روعه. هنايا هذا الخليط نتحصلوا عليه كما راكم تشوفوا هنا سائل نوعا ما بهذا القوام. نفرغوه هنايا في البلاطو تاعي فيه 30 على 40 سنتيمتر. ونبقى نمشي بهذيك المغرفه. وهذاك البلاطو لازم نديرو فيه ورق الطهي. هنايا فرغته في هذاك البلاطو وندخلوه للفرن يطيب على 180 درجه. نشعلوا عليه من الاسفل ومن الاعلى. هنا مش راح يدي معكم غير حوالي ربع ساعه. هنا هذا هو شكل تاعو بعد ما طاب. هنا راح يطيب معكم بسهوله، يعني لانه الحجم تاع السمك تاعو شويه رقيق. نرشوا هنايا هذاك الكيك تاعنا بالسكر، سكر كلاصي، ونعاودوا نقلبوه على طرشونه هكذا. هذاك السكر راح يساعدنا به ما يلصقش معانا. نقلبوه هنا على طرشونه. هنا يعني الكيك هو سخون ورايحين نلفوه الروليوه بهذا الشكل. الروليوه هو بالطرشونه وندخلوه للثلاجه ونخليوه يبرد حوالي ساعه. هنا بعد حوالي ساعه او اكثر شويه شوفوا هنا كيف ما يلصقش معنا ورايح يعني يساعدنا في الخدمه بزاف. هنا نحيلو هذاك الورق راح يتنح ثاني معنا بكل سهوله. هذا الكيك راح يجينا كما راكم تشوفوا بزاف خفيف، يجي يعني ذوق ما شاء الله. راح نقسمو هنايا هذاك الكيك على 2. هذا هو الشكل اللي تحصلنا عليه. نتحصلوا على 2 قطع. هنايا القطعه الاولى راح قبل ما نحشيها هنا بالكريمه. انا هنا نسيت ما شربتهاش بالشربات. هنا لازم تشربوها بالشربات اللي هي ديروا كيس ماء مع نص كيس سكر، تخليهم يغليوا 10 دقائق وتشربوها. ومن بعد ديروا الكريم شونتي. كريم شونتي هنا ديروا كيس ماء مع كيس بودرة شونتي. الماء يكون بارد. ولا تحبوا الكريمه تكون ثقيله نقصوا الماء، ما ديروش كيس معمر مليح. هنا كما راكم تشوفوا درت لهم
نسيت باه نشربهم، وليت شربتهم من بعد ما حشيتهم بالكريمه. هنا راني نذوب في الشيكولا. درت حوالي 200 غرام، نذوبها هنا على حمام مائي. هنا بعد ما تذوب معانا كامل بهذا الشكل، تولي مع سائله معانا بهذا الشكل، راح نضيف عليها هنايا شويه نتاع زيت. نضيف عليها حوالي مغرفه او 2، مغرفه كبيره. نخلط هذاك الزيت مليح مليح مع هذيك الشيكولا حتى يندمجوا مع بعض مليح. هنا هذاك الكيك تاعنا راح نحيلو هذوك الاطراف ونبدا نقسم فيه، كل وحده نقسم على 4. والله كل وحده يعني الحجم اللي تحب تقسم عليه، اذا تحبهم شويه كبار ولا صغار. هذو جاوني انا حبيت كبار. هنا راح نستعمل هذه ونفرغ عليها الشوكولاته بهذا الشكل. راح نقلاصيها كامل بالشيكولا. يعني صدقوني نتمنى تجربوا هذه الوصفه روعه، وخلونا رايكم في التعليقات يعني كيفاه جيتكم واذا نجحت معاكم او لا. يعني اكيد حتنجح معاكم لانه طريقتها يعني سهله جدا، ما فيها حتى تعقيدات. دخلي كلش في الخلاط، تحطيه الطيب وبكل سهوله تحشيها بكريمه، وانتي تحصلتي على اروع كيك رولي. هنا راني نقلاصي فيها كيما راكم تشوفوا معانا. راح نكمل هنا كامل الحبات اللي عندي. كيما شفتوا دارت لي 8 يكونوا بحجم كبير. هنا بعد ما جمدت معايا هذيك الشيكولا، زدت عاود درت عليها خطوط بهذا الشكل. يعني درت من نفس الشوكولاته فقط، زدت عاود ذوبتها وزينتها بخطوط من الشوكولاته بهذا الشكل. وهذيك اللي راهي في الوسط كما راكم تشوفوا ما قلاصيتهاش بالشيكولا، درت لها فقط الخطوط. ثاني جات روعه، جات بزاف بنينه. يعني مش شرط ديروا لها الشيكولا، تقدروا ديروا لها فقط الخطوط. هذا هو شكلها النهائي. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفه، ومتاكده يعني رايحه تعجبكم. تجربوها ان شاء الله في اقرب وقت، وما تنسوش تخليونا رايكم اذا جربتوها، يعني اذا نجحت معاكم. وهنا اكيد راح نقسم معاكم حبه، يعني شوفوا شكلها كيفاه جيت. يعني هذه اولادكم راح يحبوها بزاف بزاف. هذا هو شكلها النهائي. راح اكيد نقسمها معاكم تشوفوها كيفاه جت معانا. واللي تجرب هذه الوصفه وحابه تنشرها في الجروب، راح اخلي لكم الرابط في اول تعليق. هذا هو شكل الكيك تاعنا اللي حضرناه. ان شاء الله تجربوه وراح ينال اعجابكم. وشكرا على المشاهدة، ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله.